السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير دايما وعلى خير يا رب. كل عام وانتم بخير، ويجعل عليكم الايام بخير يا رب، انتوا وجميع اسركم الكريمة يا رب. النهارده بقى معانا بقى الفسيخ، ماشي العشاق الفسيخ طبعا بمناسبة عيد الفطر، كل عام وانتم بخير بمناسبة العيد. النهارده بقى معانا الفسيخ، هتلاقوا في الفيديو دوت بإذن الله الفوائد بتاعته كلها من اولها لاخرها، منهم الصحية ومنهم ايه الحاجات اللي هي بتضر. بس انا يعني عارضها ايه كتابة، ليه؟ عشان خاطر الموضوع الكتابة ايه اسهل بالنسبة لي من موضوع ان انا ايه افضل اشرح في الفيديو من اوله لاخره، لان حتى لو شرحت ما كنتش هقدر ان انا ايه اكمله. فانتوا هتتابعوه معايا من اوله لاخره، فانتوا هتتابعوه باذن الله كتابة، وباذن الله ايه هينول اعجابكم. يعني باذن الله كده هينول اعجابكم جميعا، يعني باذن الله تعالى. اسيبكم بقى ايه مع الفيديو. طبعا الفيديو مش صور، لا الفيديو فسيخ متملح. هو كده باذن الله هيبدأ.